هلي. الحمد لله على السلامة. اسم الله، شنو هاي؟ خايب، عبالي واحد مكلب بوجهك. شنو؟ خشمك صاير ايش كبراتي. هسه انا وين جاي احكي وانت وين جاي تحكين؟ شنو بشري؟ شوني باشي بخربي بخوا زور جواني. شنو يعني؟ جاي يسلم عليك. هسه احكي عربي ما افتهم، ايش قال لك؟ ما يعرف يحكي عربي، مكسر. استغفر الله يا الله، ايش قال لك في التحليل؟ مو سويت التحليل مال قلبك؟ اي، رحت للدكتور ايه وفحص قلبي. إيه؟ قال لي عندك شريان مسدود واكو شيء قاعد على قلبك ايش قده وش كبره. مبين هذا اخوك ابو فاتح، شو لابس لا. قاط؟ اخوي شعلي، لا تحكي على اخوي. إيه؟ انا اعرف اللي قاعد على قلبي منو. إيه، هاي الكانون البيد. اي. شنو؟ هاي كانوني، شو نسوان كلها حاطات كانونات. ليش؟ يمكن يريد ينزل الايفون. شنو ايفون؟ الجديد. هسه انت يلا انت زيتي للملعب. انا قلت لهم حطوا لي وحده مثلهن. لا والله. كان شو اسوي؟ شوف حظي. ايه. صاير كلهن بيك. حاطات، انا قلت هاي شنو؟ إيه؟ قالوا يريد ينزل الايفون، وانا قلت لهم حطوا له حيدي، قلت الله يجيني ايفون. يجي شايف.